سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة مع الصحه؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي، بصحيحة جيده. هانتوما كيف ما كتشوفوا البنات، غندير معكم مسمن معمر. ما غاداش نعجن ليا البنات العجينه، غنديرو عا بالورقه. راه شريت الورقه. هنا عندي الزيتون كيف ما كتشوفوا مقطع حار، ها هو. هنا عندي الفلفله، عندي البصله باقا كاع ما قطعتها، يلا غادا نغسلها وغنبدا نقطع. هنا عندي الفلفله خضراء البنات، عندي وحده اللي حمراء هي اللي كاينه البنات كيف ما كتشوفوا. كنقطعها رقيقه باش تجيني هادي. خليكم معايا، هاد المسمن ما نقولش لكم عليه. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا دابا غنبدا ندير في العطريه. درت البصله، درت الفلفله، المهم هانتوما العطريه خرقوم البنات. هانتوما البنات البزار، جاد معلقه ديال البزار اللي بغى يجي بنين في الحروره. بلا ما ندير الخميره ياك؟ لا ما كديرش الخميره، ندير التحميره البنات صافي، والملحه على حسب الذوق. صافي لي شوفوا، ناخذ البنات الملحة على حسب الذوق، حيت عندي حتى الزيتون مالح وحار البنات. هانتوما او عندي البنات الزيتون مقطع. غندير هادشي حتى يطيح مزيان مع بعضياته، عاد غنزيد عليه الكبسه. خليكم معايا نتوما غادي تشوفوا الطريقة كيفاش. ها الزيت البنات، هانتوما البنات الزيت، ندير الزيت باش نطيح هادي صافي. خليكم معايا البنات. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا داكشي ديالي راه بدا كيتقاد. هانتوما نخليها تطيح مزيان. نديرها البنات على البوطه الصغيرة، عند البوطه الكبيرة ما قدرتش نوض عندها، نتهنى نعجن حدايا ونقاد حدايا هادشي. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا انا درت الفلفله وزدت القزبر. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا شتي ليا هكاك. هانتوما كيف راني درتها فيه. المهم البنات وال vermicelle حتى هو غادي نزيدو، خليكم معايا. هانتوما ها ال vermicelle، هانتوما كيف ما كتشوفوا دابا غادا ندير لهاد الكفتة، غادا نقطع ال vermicelle نزيدو. خليكم معايا البنات. ها انتم البنات كيف ما كتشوفوا دابا زدت الشعرية الصينية صافي، غنبدا نحرك حيت شاده بايد وكندير بايد. المهم خليكم معايا. ها انتم البنات ها هو المسمن ديالي طاب كيف ما كتشوفوا، ها هو كيجي على هذا الشكل هذا وكيجي مقرمش يا البنات. شوفوا هذيك التلاقيه اللي قبيلة اللي قلت لكم تحطوه عليها. ها انتم البنات كيجي زوين البنات، ما نعاودش ليكم.